L'art pour l'art. قولوا للخاطي، قولوا للخاطي ينتهاويتو بالغاني فما خطا، من بعد ما يشالي عد خاطي خلى حجة عليه وبقى فيها مسخوط. نزلت نقاطي في الموهب سلوك اللجين حنطة، يا قوت لي زمار في بساطي حاضر ديما ولا يغيب عليا مخنوط. في قول عياطي ما ساغ الجوهر في الماء اللي غطى، بالواجد نهيج في الغاطي ونسيت مناقط الغا مرجان في الخبوط. في كل حناطي مناهج السلك بالدرار والحنطة، اللي سأمو فيه ما يباطي ويعود على الدوام به نعمر الحنوط. الله العاطي يا الغافل انظر للموهوب ما عطى، سر لله لي من بغاه يعطي واللي نصر الله اللي فيه همه وخشوط. قولوا للخاطي ينتهاويتو بالغاني فيما خطا، بعد ما يشالي وعاد خاطي خلا حجة عليه وبقى فيها مسخوط. لقاطي في يدي لقاطي باش نكسرني بان جميع من خطا، نقلع ذرصات المراطي ذاك النباح الحقير شبيه الحزوط. مقواهي طاطي في الحياة عادت روحو بيه قنطة، كما يمسى يصبح بقشاطي حتى يرجع وينتهويتو بالمقشوط. ومن راد قشاطي من راد قشاطي كل من فرط في طريق المخالطة، صدو حد اليوم سلساطي نهدم جهدو نبوح سرو يبقى مشنوط. حاضي شرماطي بالرياصة نقرا في كل كارطة، نهدم بشطارتي وشاطي حروف المعنى فايدة والفهم صوت. نهزم شلياطي في البحور نحارب قرصان اللي سطا، بسواحق الانفض كيواطي في جدار اللي دعب جهله هدية الحيوط. زي المسياطي في البحر مقلضم حتى بسخطة، كمل سدم روح مواطي ريت الهوشة مخشى من عمره عكروط. الله العاطي يا الغافل انظر للموهوب ما عطى، سر الله لي من بغاه يعطي واللي نصرو الله لي فيه وقشوط. قولوا للخاطي انتهاويتو بالغاني فيما خطا، نيشالي عد خاطي خلى حجة عليه بقى فيها مسخوط. في الحرب نشاطي صار عاد اللي منه مسارطة، إذا نتلق عنهم مساطي توجد الوشاق صرخة والهرب مقبوط. راكب املاطي في الورا مثلك الجبال والوطا، ويحلي راد على قشاطي سيفي ليهم كل واحد منه مشحوط. وثقوا ارباطي السلاسل على نقوم ربطة، طول الظهر يعود في رباطي متوقع في الغلا الاعلى عنقو محطوط. هزمو سمساطي كي يظل صادي وعظاه ساخطة، يبات صاهر من شماطي محق عليه نوم وبقى في القرني صوت. مازال مباطي. في عراض جواب الرحبة القابطة في الميجال ندير له يلاطي مادامو في الحياة يتهرط على الرهوط. هذا تبساطي اللي نذكرو تبقى العدا معيطة في عدول اللي بغى سماطي بالدين على الدعاب القول المفروض. قولوا للخاطي ينتهى ويتوب للغني فما خطأ بعد ما يشالي وعاد خاطي خلا حجة عليه وبقى فيها مسخوط. حسنت قواطي حسنت قواطي. L'art pour l'art. باسم عظيم القدر كامل العطاء ورفعت الاسم عن بلاطي وجعلت على الهوام الجدار 1000 كبوط و1000 بلاطي و1000 بلاطي و1000 من سودان عليها رابطة و1000 حلق على بواطي و1000 عفريت طب جيب المفتاح البوط و1000 بلاطي 1000 من سودان عليه رابطة 1000 حلاق على بواطي و1000 عفريت طوب جيب المدفع والبوط. عيط بشياطي عيط بشياطي صول يا راوي بالحلة المحوطة اقهر بيها اللي يكون باطي ونكر اللي عصا ولا بحال العاصي مسخوط. وكملت نشاطي وكمل نشاطي في جحود عضايا يوم الملاقطة كم من واحد رعد شباطي وتركتو في مصايب وما زالو مشبوط. الله العاطي الله العاطي الغافل انظر للموهوب ما عطى سر الله اللي يبغاه يعطي واللي نصروا الله اللي فيه خشوط. من عاش من عاش اجي تشوف قرن 14 من عاش يا من عاش اجي تشوف قرن 14. اجي تشوف قومك واغط شي طالع وشي هابط مليح فيهم يعيط بغير سبه ما كان علاش اللي تقول ذا يحبك جنبه ما يخطي جنبك يحوس غير يفهمك ويبني لك بوك ماش. من عاش يا من عاش اجي تشوف قرن 14 يا من عاش يا من عاش اجي تشوف قرن 14. اللي تقول هذا نحبه جنبك ما يخطي جنبه اديه للطرف الواد وكبه دربي يقسم على 14. اللي تقول هذا من صحاب الطاعة شد السبحة والقرعة ساعة ساعة يضرب قطاعة حرفية لكم يا ما كاش. من عاش يا من عاش اجي تشوف قرن 14 من عاش يا من عاش. اجي تشوف قوم حديدة في الجزاير وفي بليدة يسرقوا حتى في الوعدة غير تغفل طاروا الرياش. من عاش يا من عاش اجي تشوف قرن 14 من عاش يا من عاش اجي تشوف قرن 14. لازم تنظمي يا سادات، يلا راح نظم الابيات اسمه محمد حسابات، نظمها على قوم 14. يا من عاش يا من عاش اجي تشوف قرن 14، يا من عاش يا من عاش اجي تشوف قرن 14، يا من عاش يا من عاش اجي تشوف قرن 14، يا من عاش يا من عاش اجي تشوف قرن 14. L'art pour l'art avec Hamid Mad, avec Hamid Mad, avec Hamid Mad.